الجيل الثاني من جوالات نفس الفولد من سامسونج، مشاكل الالترا وش حيصير على النوت على تبعات هالمشاكل، وبالتأكيد التصميم الحلم للايفون القادم بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول. أبدأها بالفولد 2، النسخة الثانية من هالجوال اللي ينطوي واللي حيجي بمبدأ الانطواء العمودي، نتكلم على شيء زي كذا ومو شيء زي الزي فليب. هذا المبدأ حيجينا بنسخة ثانية من نفس سامسونج تحمل فولد 2. هذه النسخة فيها تحسينات جدا كبيرة حسب المعلومات. أول وأهم هذه الأشياء إنه الشاشة الأمامية حتكون أكبر، حيكون في ثقب للكاميرا الأمامية، بدل ما تكون الشاشة بحجم 4.6 إنش لا تكون 6.7 وشيء أكبر. أيضا لو تكلمنا عن سماكة الجوال، قدرة الكاميرا الخلفية، احتياج وجود ثلاث كاميرات مودلز، 3 أجهزة أو مجموعات كاميرات، واحدة هنا واحدة هنا واحدة ورا. ليش ما كانوا 2 وخلاص يعني؟ ويمكن هذا الأمر أيضا يتعدل مع نفس الفولد القادم، وبالتأكيد تردد الشاشة يكون 120 هرتز للكاميرا الداخلية الأساسية، وأيضا يكون 60 هرتز للكاميرا الخارجية. وجود قلم مع نفس الفولد 2 مستبعد، وإطلاقه متوقع مع النوت الثاني، والنوت الثاني بيحصل على تحسينات كثيرة حسب المعلومات. فخلونا نخلص من الفولد ونقول إنه شيء كويس ويمكن يكون أرخص من الجيل الأول، وننتقل الحين للنوت اللي بالتسريبات يوضح لنا انه تبعات الالترا ومعالج الاكسينس 990 يمكن تكون استحداث نسخة جديدة من نفس معالج الاكسينس، ونتكلم على الاكسينس 992 مع بعض التحسينات اللي تقلل من الفجوة اللي موجودة في بعض المهام والاداء ما بين نسخة الاكسينس ونسخة الكوالكوم. الحين سويت فيديو وضحت مسألة الكوالكوم سناب دراجون 865 وايضا الاكسينس 990، حطيت اختبارات واقعية، البطارية، بعض اداء الكاميرات، كان في اختلاف ما بين النسختين ولكن ما كان الشيء الجذري الضخم. يظل الاعلام لعب دوره. ونتكلم على سامسونج تبغى تحاول تلحق على نفس الالترا بنسخة النوت الترا، ونتكلم على تحسينات في المعالجات متوقعة. لو تكلمنا على معالجات الاكسينس، هي المعالجات الاساسية اللي تجينا في منطقتنا في الشرق الاوسط وايضا في كوريا وبعض دول العالم. نسخة الكوالكوم لها وعليها، ولكن في الاداء هذه المرة كانت افضل. فتحسينات النوت نسخة الالترا متوقعة بشكل جدا كبير، واول هذه التحسينات مع معالج يكون 992 اكسينس. سألتكم في الحلقة الماضية فترة الحجر المنزلي الحالية هي فترة ممتازة للتطوير والدراسة او ما تنفع للدراسة ابدا؟ للاسف 61% منكم قال ما تنفع ابدا للدراسة، رغم ان الاقيها فرصة كويسة. ويعتمد كل شخص ولو الاولويات عنده موجودة في الحياة، فاكيد حقكم والله يقوينا ويقويكم على الخير يا رب. شوفوا الحلقة حيكون فيها كثير سامسونج كثير ايفون، فخليني اخذ وتيرة سريعة في الأخبار، ولا وش رأيكم؟ نسخة جديدة من هذا الجهاز باللون الأبيض، ونقدر نقول الرخام الأبيض، وهذه النسخة بتطلع في شهر ماي، شهر 5 يعني تقريبا بعد كم يوم. هذه النسخة حتكون مخصصة للسوق الكوري أول شيء، ويمكن تظهر لها نسخة عالمية يتم إنتاجها لباقي العالم. حيكون الإنتاج محدود، وأيضا مع الإنتاج محدود حيكون في فرصة جديدة للناس أنهم يتخذوا قرار بشراء الألترا من عدمه. أستمر على الألترا، وبعض المستخدمين قاعدين يشتكوا من انكسار يوجد على نفس الميكانيزم حقت الكاميرا والقزاز الخلفي اللي موجود لهذه الكاميرا، وفجأة كذا طق ينكسر القزاز. نفس المستخدمين اللي صارت معهم هذه الحالة يؤكدوا انه من طرفهم هم ما سووا شيء بالجهاز، بالعكس محافظين عليه بشكل جدا كبير. رد رسمي من سامسونج منتظر الى الحين، ما في اي تأكيد لعدد الحالات او لانه بالضبط ايش قاعد يصير. يمكن يكون في تضخيم اعلامي، يمكن يكون في حرب اعلامية، ويمكن ايضا يكون امر واقعي وفي مشكلة في التصميم. إن شاء الله أول شيء يتم حلها لو كانت زي كذا مع النسخ القادمة. وأيضا وش بتعوض سامسونج الناس اللي وجدت عندهم هذه المشكلة؟ وفي النهاية تقارير سامسونج هي اللي بتوضح لنا لو كانت المشكلة على 3 أشخاص من اللي في العالم كذا ما نعتبرها شيء رسمي، نفس الوتيرة والحالة اللي تصير مع أجهزة هواوي وأجهزة أبل كل مرة والأجهزة الأساسية. سامسونج وكثافة إنتاج شاشات الأولد وكونها واحد من أول مزودين شاشات الأولد تبي تسوي شيء مختلف.
ترتيب الشركات الثلاثة الأساسية في صناعة الشاشات تقريبا نتكلم على سامسونج، ال جي، بي او اي. هالثلاث شركات هم المسيطرين، ولكن سامسونج قاعدة تسوي حركة جديدة بأنها تنقل بعض الإنتاج لشاشات الأولد عندها أو شاشات الأولد تنقلها لنفس شركة بي او اي، وبالتالي تستعين فيها بحيث أنها تصير أحد المصنعين لهذه الشاشات. الحين سامسونج قاعدة تسوي هذا الأمر على أساس تغطي السوق والكميات الضخمة اللي هي تحتاجها ويحتاجها زبائن سامسونج اللي تنتج لهم الشاشات. وأيضا شركة أبل قاعدة تنظر بشكل رسمي لأنه الجوال القادم والآيفون 12 يمكن يكونوا أحد مزودين الشاشات هم بي أو إي، ما يكون سامسونج فقط، لا تكون بي أو إي أيضا أحد مزودين الشاشات. الحين مع اختلاف صناع الشاشات لنفس الجهاز أحيانا قد يطرأ بعض التغيير الملحوظ عند بعض المستخدمين بتون الألوان. هذا الأمر واقعي وموجود، ولكن هنا أأكد أن الشركات العالمية والأساسية بحكم الخبرة والتعامل معهم دائما يكون عندهم سيستم محدد ومعيار محدد من ناحية الجودة. هذا المعيار ما يعني أنه تتغير الألوان ولا ما تتغير، لا، معيار الجودة يمكن يقوم على أشياء تطبق وتكون موجودة في القطع، ولكن في أثر باختلاف جدا بسيط ما بينهم. أتمنى هالشيء ما يصير أبدا، ولكن أبل برضو لها وجهة نظرها، وسامسونج تبغى تاكل السوق أكثر وأكثر. الله يقوي الاثنين، يلا شو نسوي؟ سألتكم الحلقة الماضية عن مشاكل نظام الاي او اس 13. للأسف كثير منكم بالفعل مع حق يقول انه مشاكل كثيرة، أكثر من 71% قالوا انه المشاكل كثيرة مع هذا النظام، وبالفعل قاعدين نواجه هذه المشاكل. تكلمت لكم عن وتيرة التحديثات اللي صايرة، تكلمت لكم عن المشكلة اللي صايرة مع مسألة الكود اللي يترسل، تكلمت لكم عن مسألة المحفظة والأمان اللي موجود فيها، ومشكلة بعض الناس يقولوا الاختراقات اللي تصير في الجهاز. فكل شيء المفروض انه يتعدل مع تحديثات قادمة. تحديث 13.4.5 هو التحديث المرتقب. مع هذا التحديث إن شاء الله تجي الإصلاحات الأساسية. الحين أروح للجهاز الحلم واللي هو التصميم الأساسي اللي يمكن يرجع لنا مع الآيفون 12. التصميم اللي يحمل الحواف الحادة اللي راحت الحواف الحادة، وكان آخر جهاز طلع فيها هو الآيفون اس اي، وجتنا نقدر نقول تصاميم أخرى. يمكن يكون أكبر تغيير من الآيفون 10 هو التغيير اللي حيصير مع نفس الآيفون 12. الآيفون 12 متوقع أيضا أنه يتحمل موجة من التأخير. هالموجة بسبة الشيء اللي حدث في العالم وما زال قاعد يحدث، فالمصانع وتيرة الإنتاج حقتها لو وقفوا شهر بيصير عندهم تأخير في الإنتاج بأثر شهر، حيقعدوا يحاولوا يغطوا هالشهر إلا ما تضبط معاهم أنه يمديهم يوفوا السوق، ولكن صار بعض التأخير. ومتوقع الآيفون 12 وتوفره عالميا يكون في تأخير يصل إلى شهر. الحين يمكن أبل تتبع سياسة الكمية المحدودة للأفراد، ويمكن أيضا يتم تأخير المؤتمر. أستبعد تأخير المؤتمر، أستبعد أنه نفس النسخ ما توصل أول بأول، ويمكن غريب حيكون لو أبل قالت كل واحد يشتري واحد من الأجهزة بدل ما يشتري اثنين إلى ما نوفر كميات أكبر. هنا أقول أنه أبل تسعى للربح زيها زي أي شركة، عندهم أسهمهم وما يبغوا أي شيء ينعكس سلبيا على سهمهم، بالذات في هذيك الفترة من السنة، فترة السبتمبر وفترة الآيفون الجديد. ننتظر نشوف. وش رأيكم؟ تتوقعوا أبل تتأخر بجهاز الآيفون 12 ولا بيجي بوقته والأمور طيبة وهذه مجرد بروباغندا؟ تسوية عمرها كم سنة، ولكن مع التسوية جاء 18 مليون دولار حتدفعها شركة أبل لنفس المستخدمين اللي تضرروا من ترهيم الفيس تايم، أو نقدر نقول عدم ترهيم الفيس تايم وإبطال مفعول خدمة الفيس تايم على جوالات الآيفون 4 والآيفون 4S. وسووا هذا الأمر على أساس أنهم يقللوا من استخدام هذه التقنية من نفس المستخدمين. في قضية رفعت عام 2017 من قبل بعض المستخدمين لهذول الأجهزة. القضية لها تبعات جدا كثيرة، ولكن الحين جاء التعويض، والتعويض حيكون $3 لكل جهاز تضرر من الناس اللي قدموا على الشكوى. وكل ما جاء عدد أكبر من الناس ما أخذوا $3 حقتهم، نقدر نقول أنهم راحت الأمور وما دفعوا 18 مليون دولار. الأمر الثاني أنه هذه في بعض دول العالم، يعني أنا أتوقع أنه كل العالم صار فيها مسألة التعويض. وإذا لقيت لكم موقع من خلال هذا الموقع بيحدد لكم إذا أنتم تستحقوا $3 على آيفون 4 أو آيفون 4S، بعطيكم المعلومة بإذن الله. لكن وش بنسوي فيها يعني؟ الله أكبر، بس الله يعين على الحركات اللي تصير. مراجعتي للآيفون اس اي بجيله الثاني، واحد من أجمل الجوالات من شركة أبل لسنوات.
يجي بتوازن السعر والخصائص. جوال اقتصادي من الفئة المتوسطة، مراجعته موجودة على القناة. الحين قاعد أبني محتوى المقارنة حق الايفون اس اي جيل الثاني، وأيضا السلبيات حقت الايفون اس اي والشيء اللي نتوقع يكون سلبي فيه. فأتمنى تشاركوني أول شيء في التصويت عشان المقارنة، الأمر الثاني في التعليقات وش الشيء اللي تشوفوه سلبي في الايفون اس اي، وبها بشكل واقعي يا جماعة ومساعدتكم وعساكم على القوة. سألتكم الحلقة الماضية هل تتوقعوا يجي يوم الحكومات تحاول تساند كوكب الأرض؟ نتكلم على 53% قالوا أكيد، تفاؤل جيد. 46% قالوا ما نتوقع. ما أشوف أن نسبة جدا ضخمة، ولكن أتمنى يا رب العالمين ذاك اليوم يجي قريب بإذن الله. أختم الحلقة وبرضو بامتياز حلقة تقنية ما فيها أي شيء غير أهم 3 شركات جوال. نتكلم على شركة هواوي اللي برضو الأب الروحي حقهم تكلم في مقابلة إنه ما حنوقف الشغل مع نفس أمريكا، حيكون في قطع نشتريها من أمريكا، وأيضا التجارة بيننا وبينهم مستمرة، متفائلين بأوقات أجمل تيجي والأمور كويسة ماشية مع أمريكا وإن شاء الله تنحل الأمور. فكان في تفاؤل جدا كبير. وأيضا على الصعيد الثاني نتكلم على إنتاج وتصميم وهندسة بعض نفس المعالجات ما بين الصين وبين شركة هواوي وبين أحد الشركات اللي موجودة في أوروبا وبإيطاليا بالتحديد. هذه الشركة حينتجوا أو نوع ما أنتجوا الجيل الأول من المعالجات بالشراكة ما بين الاثنين، ويمكن يكون مغزى جيد بأنه هواوي تقدر تبيع لأمريكا أو يقدروا يبيعوا أجهزتهم في أمريكا، ولكن القطع الداخلية اللي موجودة ما حتكون من أمريكا، هم أصلا محرومين من هذه القطع، فيمكن يحصلوا على قطع من شركات أوروبية وبالتالي قدروا يضبطوا لهم حجة ويبيعوا في أمريكا وترجع الأمور كويسة. إذا صار هذا الأمر صح يصير تحديث القوانين الأمريكية باتخاذ إجراءات أكثر على حظر هواوي، أو يمكن يخلوها تمشي ويخلوا المنافسة تيجي، ويمكن يكون في السيناريو الثالث اللي ما أدري أحسه صعب جدا بأنه ترجع الأمور إلى مجاريها والأمور جدا كويسة. فالنكبة اللي أكلتها هواوي والتقليص في المبيعات خلاص أكلوا أمورهم طيبة، فنتمنى أنهم يعوضوا وترجع المنافسة شرسة وقوية ما بين كل الشركات. نهاية الحلقة وكل حلقة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على الخير بإذن واحد أحد، يا أخي الأمور جدا جميلة. أشوفكم على خير.